بعد وفاة فرح بالقاضي يخرج المحامي منير بن صالحة ويهبط statut يطير به النوم على التوانسة الكل. القضية متاع اليوم في مالطا. مالطا أي قضية تصير فيها تجعل affaire يولي classée وعبارة ما صار شيء. نسمع مع بعضنا أهم ما قالت خولة سليماني كي تعدت في التلفزيون. C'est vrai que je suis sous traitement. C'est interdit que نتكلم. تليفون دخل لي شكون بالسرقة. على خاطر le médecin m'a interdit tout ce qui est réseaux sociaux، téléphone، appel، الدنيا كل. في هذه خولة ما كذبتش، بعد تلاقها مسكينة مرضت نفسانيا elle est sous traitement وعندها سنين الحكاية. باش نوضح للمشاهدين، في أوروبا في حالتين تدخل السبيطار ويمنعوا عليك التليفون: كي تبدا مريض نفسانيا تدخل للسبيطار psychiatrie، أو تستعمل في ال drogue تدخل السبيطار باش ينظفوك. الله يرحمها، اختي وعشيرتي وصاحبتي، كما قلت لك اكثر من 20 سنة فرح نعرفوا بعض. اختك وعشيرتك، لكن خليتها في ال morgue وسافرت لسويسرا. شدت الصحيح باش نجي خاطر c'était l'anniversaire de mariage نتاع couple صحابها. شدت صحيح وانا بطبيعتي je me sentais pas bien dernièrement. لكن المتابعين تاع فرح يقولوا اللي فرح قبل ما تتوفى مهبطه statut merci خولوتا pour le yacht، معناها خولة هي اللي كرت البط. و مشيتوا تقابلتوا، كانت اجواء عاديه، اجواء جو فرحه. اجواء تحتفلوا، مش عاديه، معناتها احنا تحية وتحتفلوا. فرح عبارة اصحابي. قاعدين تحتفلوا بعيد ميلاد الزواج. بالضبط. اجواء ممتازة وعاديه، لكن لهنا مش يبدا الصحيح. روحنا الكل، نضحكوا، نلعبوا، كلينا كل. انا بما اني تعبه خاطر نخلطت عليهم 24 heures معناتها كهو، وطياره خديت deux vols، donc انا دخلت رقدت انا الاولى. رقدت بكري. الناس الكل دخلت رقدت normalement. الصباح خاطر عندنا طيارة. تقريبا خوله juste تقريبا شو الوقت هكاك، معناها نقولوا احنا الصباح هكا 4 5 3؟ لا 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 لا، يمكن ما 3 هكاك. انا دخلت رقدت على روحك انت قبل الناس الكل خاطرك تعبه من السفر. صحيت تعبه من السفر. خوله قالت ما 3 نتاع الصباح مشيت رقدت خاطرها تعبه وزيد عندها طيارة الصباح، لكن المتابعين عملوا des captures على فيديوهات اللي الوقت هذاك خوله في بلاصة اسمها باتشوفيل في مالطا وسهره في boîte اسمها الهافانا. ولهنا اللي ما حكيتوش خوله باش نسمعوا من عند وحده تونسية تعيش في مالطا، قالت اللي واحدة من البنات هبطت في groupe توانسة في مالطا وجروبات ايطالية اللي فرح الوقت هذاك ضايعة ويلوجوا عليها. هبطت mon amie فرح بالقاضي، رانا نلوجوا عليها في منطقة اسمها باجافيل. قبل قداش من ساعات قبل ساعات فقط. نعاود نقلب وانا قصد ربي للخدمة نلقى فلانه الفلانية ماتت. هاي ماتت هذه البارح كانوا نلوجوا عليها في باتجافيل، هاو جماعة في مالطا مالا خوله سليماني والطرحه، فهمتني يعني نتاع جماعة الانستغرام وكذا. يا اخي ما انا ما عنديش حتى علاقة بالانستغرام، هكا شوية تيك توك نقلب ومانيش فاضية، فهمتني هكا. وعاد كي مشيت قعدت نقلب نتفقد نلقى الطفلة بعد ما خرجوا الوفاة نتاع المرحومة الله يرحمها وينعمها، في صفحة توانسة في مالطا عملت delete، عملت فسخ لجميع الإعلانات اللي هبطت اللي هي ضايعة، حتى على صفحات الأخبار المالطية نحاتوا الإعلان اللي هي ضايعة. الطفلة كانت عاملة public الانستغرام تاعها، تصورها كانت عملتهم public العباد الكل. كي جيت نتلفت نلقاها سكرت تصورها، سكرت كل شيء، يعني غبرت. هذه ما طلعتش خاطر ماهيش طفله اللي هي عملت buzz كبير كيما هذوما، فهمتني؟ هذه ثم رسالة انا سمعت à part هذه ماهيش مع جماعة، ما ظهرتش اصلا. لهنا متفاهمين اللي البنات خرجوا يسهروا وصارت حاجة الفرح ما نعرفوهاش. نكملوا نسمعوا خوله شقال. خاطر رقدت على روحك انت قبل الناس الكل خاطرك تعبه من السفر. صحيت تعبه من السفر. juste باش نسالك خوله، ماكش فرد chambre انت والمرحومه فرح؟ لا لا، على خاطر انا وصلت بعدهم، مانيش فرد chambre. donc انت في chambre à part. صحيح، donc انت في chambre à part. déjà ال bateau كبير معناتها فيه plusieurs chambres، وحنا on était pas nombreux، احنا خمسة معناتها، فهمت؟ مع خمسة من الناس كهو، وهو فيه تبارك الله برشا des chambres. دخلت رقدت على روحك وتواصلت السهريه. قومتني بياتريس. D'ailleurs معناتها ما نعرفش كان تسمع فيا ولا نقول نسمع فيك، معاك. خاطر هي elle a vécu la même chose بياتريس. قومتني قالت لي راهو فرح ما تحبش تقوم. لا لحظة خوله، juste خلينا نفهم. Donc انت في ال chambre نتاعك راقده، جاتك صديقتكم قالت لك راهي فرح ما حبش تقوم. معناها مش انت اللي اكتشفت ان هي، معناها مش انت اللي اكتشفت وفاتها يرحمها. لا لا لا. انت مش ال chambre. أنا اكتشفت، لا لا. لهنا خولة ما حكيتش اليوم خرجوا يسهروا وصارت مشكلة الفرح في وسط السهرية، بالعمل ثم شهيد. She died in my club here in Malta. معناها توفيت في النادي الخاص بي في مالطا، او بمعنى صح توفيت في لا، boîte de لا، nuit. في البرد، احنا في البرد. لا، إحنا في معناها مالطا. déjà فهمت. بايتين في البرد. بيتوا في البورت، اي voilà، فهمتك تو، فهمت. بايتين في البرد وباش ناخذوا الطياره. معناتها بس كي كلمت l'ambulance، كي جاو عملوا، قالوا قلبها مازال يدق، فهمت، اما son état il est très critique، معناتها ال pouls نتاعها trop faible. خلطتوا. فهمت، d'ailleurs هذا كل راهو موجود معناتها في ال rapport نتاع médical وفي l'autopsie وعند l'ambassade التونسية في مالطا وكل شيء. خلطوا والتحقيق للسبيطار. وكل شيء. خلطوا للسبيطار. خلطت للسبيطار. بيا entre-temps قعدت في ال bateau، على خاطر كي تبدا حاله هكا، كي تجي l'ambulance يجيو معاها البوليسيه automatiquement. Donc البوليسيه قعدوا يعملوا في l'inspection ويسالوا يلوجوا كان فما حاجه، يسالوا معناتها l'équipage، يشوفوا في les caméras، الدنيا كل، معناتها ils font leur travail. Et entre-temps في السبيطار مع فرح الله من يرحمه. اول الحكاية عرفنا اللي بياتريس كانت مع فرح من الاول بالكل، وبياتريس هي اللي اكتشفت الوفاة متاع فرح، وبياتريس هي زاده اللي قعدت مع الحاكم تبحث كي جا الحاكم لل bateau. نكملوا نسمعوا خولة اش قالت. ال couple اللي معانا معناتها عندهم طيارة باش ياخذوها لندرا، ils les ont escortés معناتها على خاطر embouteillage مش يخلطوا على الطيارة بال gyrophare، ils les ont escortés معناتها تحكي لي بيا. حسب ما كنا نسمعوا، بيا قالت الخوله اللي الحاكم وصل ال couple اللي معاهم للمطار بال gyrophare. الحكاية هذه نعرفها انا كي يبدا سلك دبلوماسي، مش couple ساهرين وطفله متوفيه بيناتهم والحاكم بحث خوله ساعة ونص ساعتين وتسكر الموضوع في نهار من زمان وفات الحكاية. اي عبد، تعرف صارت مالطا اساتذه؟ تعرف مالطا شنو ولات صاير فيها؟ انا من 2005 هوني. مالطا اي عبد يقتل بلاد اوروبيه، يقتل في بلاد عربيه، يسرق، يترفك، يعمل اي حاجه، يهرب لمالطا. هذه مالطا شو ولات توا. يعني ولات هي النفايه نتاع صحيح. نتاع المجرمين ونتاع المخبأ. من غير ما نظلموا البنية، توا ظهر لي فيها حكاية كبيرة برشا، واللاعب الفوق يا معلم، اللاعب مع الكبار. ومنير بن صالح لهنا نسمعوا شو يقول. ما نحبش ندخل في التركينه نتاع اللي صار. اي ما نحبش. ما نحبش، احتراما للعائلة واحتراما لصديقي واخي والد المرحوم اللي هو زميلي وصديقي واخي، واتشرف كنت معه في التليفون، ومش نعرفه اليوم، نعرفه من عشرات السنين، وهو محامي فذ وقدير ويعرف شو يعمل، والقرار في يده، وهو باش ياخذ القرار اذا هو مناسب لا انا لا غيري. لهنا فهمنا من عند ال maître الكبير منير بن صالحه اللي بو المتوفيه فرح بالقاضي على علم بالكواليس اللي صارت لبنته في مالطا. شق شق شق، يا رب يجيب الحق. عو.